اليوم ان شاء الله غادي نقدموا واحد العصير اسهل ما يكون بمقادير بسيطه. وعندنا هنايا عصير، عندنا هنا 3 ديال الحامضات صغار انا قطعتهم دوائر. عندي هنا كاس ديال سنيده وايطو ديال الماء. هادشي اللي فيه. غادي نطحن الحامض مع الماء والسنيده ونصفيه وها هو واجد. دابا غادي نبدا الطريقه. انا هنا درت الحامض بقشورو ودرت ايطر ديال الماء. دابا غادي نعصرو وعاد غادي نصفيه وندير السنيده. من بعد ما صفينا الحامض ديالنا ها هو كيفاش يجي. انا غادي نزيد ليه دابا السنيده ونتلاقاو في طبق التقديم. هذا هو العصير ديالنا، ها هو تيعطي ايطرو وهذا الكاس صحي 100% ودغيا تيوجد. واللي باقي ما شارك في القناه ديالي يدير ابوني ويفعل الجرس، وما تنساوش دائما لايك الى فيديو اخر ان شاء الله.